مرحبا، السلام عليكم. كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. يا جماعة، اليوم جيتكم بالحلقة الثانية من لعبة النجاة من البحر. طبعا ما سويت شي، اللي سويته بس جبتها من هاي. طبعا ما عرفت شو هي دغري. أول ما حطيتها حطولي من 2:30 لتصير. بحطولي هون شو ما بحط ما بيساوولي إياه. المهم ما بعرف شي، يعني 2:30، لا 3 ساعات يا ربي. طيب ناخد شوي لإلكم كمان لأن جوعان رح موت من الجوع. بدي فرجي شو سوينا كمان. وسوينا فأس. شلون سويتوا الفأس؟ سويناه بطريقة فتنا على المطرقة، هي شغلة المعدات. فتنا حطينا على الفأس، كان معنا حبل واحد ومعنا خشب كان كتير، قام سويناه. بس هدول اللي سويته اليوم. بس شو استفيد من الفأس ما بعرف. بجوز يعني إذا فتت لهم مثلا خريطة بحطولي هون. منتظر شوي بس. بس تفتح وبنرجع لكم. طبعا يا جماعة ما بعرف شو صار، ما اشتغلت. عم بحطولي هون. طيب بفوت على اليسار مطرح حاطيننا عدة مهام، مثل ما مو مهام بس يعني تقريبا هي شبه المهام. هون لازم نجيب هي بشغل تساوي هي. بعتقد انه بحط سمكة وخشب. يب، حطينا السمكة وخشباية. وبعد ما حطينا السمكة وخشباية قاعدة عم تنشوي مشان يعطينا هيلث أكتر، وأنا لحمتني الجوع. يا الله شو بدنا نحل هالشغلة. خلصت هاي. يب خلينا نزود 18. يا رب خلينا ناكل. رح موت بس بيجي عن 0. كل بس بزود الناس طلع أحسن من بلا. نحط جمعنا شوية خشب. أبي أروح جزر انت شلون يا رب. طيب هي مثل هون. اعطينا هاي. طيب وأعطينا هديك صندوق البرميل. لا ليش. طيب هيك بجيبه هيك. ما بقدر اجيبه بس بدي اياه بحتاجه. راح علي. طيب هون في وهون في. طبعا من وراك مساويت شوي خشب بس نطلع نصير جزيرة فوق. ما بعرف هي. المهم خلينا نفوت نشوف شلون نجيب خريطة قبل كل شي، شلون نروح على الجزر. هذا ركبناها ببليكة. ما احتاج تنسيق. طيب هلا بعد ما نفوت لهون سوينا هاي بيت. نرجع بنفوت مهمة جديدة انه نزرع. على ما اعتقد انه نزرع. راح نحطه كله. راح نحطه بهذا الطرف. هذا الطرف للشغل، ونكبرها اكتر طرف تاني للصيد وما صيد الشغلات يعني. طيب هون شو بدنا نساوي؟
بدنا نحط ونزرع إنه معنا بذور نحنا، معنا 4 بذور. بدها 6 دقايق ننتظر حتى تخلص 6 دقايق هون الخريطة. لا خلصنا أكل من هون. نحط ما أخدناها. طيب نحط شوي. يا جماعة ما عاد عنا مساحة، مثل ما شفتوا المساحة هون بدها شوي، أنا ما عندي مساحة، فبدنا نجيب صندوق نعمل هيك ونروح لهون ونجيب صندوق. الصندوق بده حبلين، الحبلين شلون بنجيبون؟ طيب اوكي، شلون إنه بنجيبون؟ شلون بنساوي الحبال يا شباب؟ والله فيهم شغلات منيح للغوص هدول، يا بصير بالمستقبل فينا نغوص. خلينا نجيب شوية أشياء نساويها، ملابس ما فينا. طيب هادي شو هي؟ إذا كبسنا مثلا هون عنا منا حقيبة، هي شلون بنجيبها بس؟ هي بصير عنا حقيبة. يعني أكلناها من كل الجهات ما فينا نساوي شي. هادي شو؟ بدي حجر، نعمل حجر وننزل أشياء ما نعرفها. طيب هي لفتت انتباهي. طيب حطيناها على الطرف كويس. طيب هون شو؟ بدي حبل أنا. فيني أصنع حبل، وفيني أصنع من هي وأصنع من هي وكل ما بتطور يعني. مثلا دقيقتين وبصير عندي حبل. طيب إذا بدي رقيه ليفل 2 فيني أرقيه اوريدي، صارت عندي إياها ليفل 2. لا صارت عندي ليفل 2. بدي 5 دقايق تقريبا لتصير عندي ليفل 2. هون السمك خلص، رح نحل الأكل. هذا خالص ما عم نشيل نحطه. طيب نفوت الحقيبة، نشرب مي. خلصنا. أنا اعتمدت على الشغلة مشان نجيب الأكل. خلينا نفوت على هديك تاع المحرقات تاع الشوي. فينا نطورها. هلا طورناها بس نطور هالهديكة. خلينا ناكل لأنه بلشنا نموت احنا. بدي 15. هون حاطين تحت حق خريطة، بس كمان شو هي الخريطة هاي؟ إذا فتنا لهون يرجعونا على هي شباب، بس ما اشتغلت. ما قلكش حطولنا هل ترى تنزيل ميزة جديدة حجم التنزيل؟ لا ما بدنا، يرجعونا. يلا دقيقتين، خلينا نخلصها يا شباب، خلينا نخلصها لأنه ما عاد. هاي إنه بدل الجزيرة. لا ما بدي أجيب تصوير. طيب أيوه لهيك الحباب نكسر ما بتخلص يعني. هيك كسرت.
طيب كويس. استنى، شي يعني شو يعني جابتني، شو فادتني والله. طيب نزرع خلينا نزرع. بدنا بزرع واحدة بس. طيب ما فيها نزرع. شوي العلامة من تحت. نعطينا هاي الطريق واعطينا هاي. طيب هون ان شاء الله يا شباب الحلقة الثانية بنلاقي حل شغلة الصندوق. هلا احنا لقينا تقريبا حل. بجوز كمان بالحلقة الثانية الصندوق بنخلص. هاي حبل. ما فيني. طيب ما فيني. خلينا نخلي شي شكل من عندي. هذا عندي من 2. طيب حط الخشب هذول كله مع بعض فينا. كويس. إذا هيك الشغلة أخذنا الحبل. فينا نساوي already. خلينا نحط 3 مستعجلين طبعا شوي. ناخده ونجيب صندوق يا حبيبي. هذا نصنع من هاي. خلينا نصنع معنا لأنه فرجيني فيني اجيب هلا الصندوق يا ترى. كيف تتوقع فيني اجيب الصندوق يا رب؟ طيب كويس. ثانية بس. طيب مثل ما شفتوا سوينا الصندوق. عملنا دولة هلسة شوي وسوينا الصندوق. والله منيح يوسع يعني منيح. طيب فرجينا هيك نحط هون. تنحط الشغلات ما بدنا نحطها هون. هي حاليا ما بدنا اياها. البذور ما بدنا اياها هون. تقريبا لاحقين كل شي وخلي خشب بس. هدول اللي بنحتاجهم احنا. ايوه والله لحموت من جوع لحموت. ساوي كمان زين طبرة. ساوي اوه لحظة متت مزايا شباب. الدمار. نصنع كمان. لحموت مزايا بسرعة أرجوكي. طيب هاي فينا نطورها. احتاج بنتين. مو إلا نحن مؤثر علينا كتير يعني. مؤثر علينا الجوع. هيك زيدولي شوي. عندي 36. ما أقدر إذا متت دول حياتي يزيدوا ياخدون الأغراض اللي معي. ممكن نعيد السلسلة كلها يعني. يبقى بس 40 ثانية بس. دي 6 صناديق. يجيب صندوق. ليش الصناديق يعني؟ لأنه أيام بيجي فيها الأكل. الصناديق الحالية في برميل هنيك.
صندوق ضروري ما بعتقد انه ابوي فيه. يا رب اكون حبل وتغدون موت. خلينا نحط اكل فارط. ان شاء الله بنلاقي معها حل. في شي كمان نحطه. وبس هون بكون وصلنا معكم لنهاية الفيديو. تدعمونا باللايك وشير وسبسكرايب واشتركوا بالقناة، واكتبوا لي تحت بالتعليقات إذا عجبتكم السلسلة.